السلام عليكم خوتي خواتاتي ومرحبا بكم في فيديو جديد في قناه هبه اسراء. مهم كما كيبان لكم بان اليوم دايره لكم درس في الاول لهاد دو فيديو على الطبخ، ودابا غادي ندير لكم بزاف ديال المفاجآت حيت ما غنلعبش على محتوى واحد اللي هو الطبخ، باش كاع ما نخليكم تملوا من هاد القناه. دائما غادي تشوفوا بزاف د المفاجآت، شويه دراسه شويه طبخ شويه دي تشالنج شويه ما نخليكم متشوقين. المهم بقى مع الفيديو. السلام عليكم مره اخرى، وقبل ما نبدا الفيديو خليو معكم واحد لايك واشتراك في القناه وابوني وتفعيل الجرس وبارطاج مع الناس كاملين اللي كتعرفوا الا كانوا غادي يستافدوا حتى هما من هاد الفيديو. المهم كما كتشوفوا هاد الدرس كيدار على الفيزياء والكيمياء السنه الثانيه اعدادي مسار دولي، وغا اون ميم طون انا غندوي اون عربي اون فرونسي، غنشرح لكم اون عربي اون فرونسي يقدر يستافدوا منها حتى مسار عام. يعني الا كنتي انت ولا انت كتفرجوا في هاد لا فيديو وكتعرفوا الناس اللي كيقراو معكم واللي كيبغيو يستافدوا بارطاجيو معاهم، يدخلوا غيستافدوا، انا ما طالبه منهم حتى شي حاجه. المهم نبداو. لو تيتر دو سيت لوسون دو شنيك عندنا هنا لير كي نوز انتور، بالعربيه الهواء من حولنا. نقرب لكم باش يبان لكم داكشي مزيان. qu'est-ce que l'atmosphère en définition? L'atmosphère est l'enveloppe gazeuse qui entoure notre planète. Elle est indispensable la vie sur Terre. À la vie sur Terre. L'atmosphère a une épaisseur d'environ. Elle est composée de plusieurs couches. المهم صراحه الناس اللي باقا ما فهموش، اول حاجه واحد كبيره غادي نديرو لا بروميير يعني اتاب، غادي نديرو اولا كبيره كيسكو لاتموسفير. غادي باش نعرفوا باش نجاوبوا على هذا السؤال نديرو ان ديفينيسيون. L'atmosphère est l'enveloppe gazeuse qui entoure notre planète. L'atmosphère كما كنعرفوا غادي نشوفوه في الدرس، ما غاديش نقول لكم دابا حتى باقيين بعادين عليه شويه. L'atmosphère est l'enveloppe gazeuse. C'est un enveloppe gazeuse. Gazeuse يعني غاز qui entoure notre planète، اللي كيدور على البلانيت ديالنا. Elle est indispensable à la vie sur Terre. L'atmosphère a une épaisseur d'environ. Elle est composée de plusieurs couches. عنده plusieurs couches غنشوفوهم في الدرس هاد les plusieurs couches. Couche de l'atmosphère احنا وصلنا لها. La Terre est entourée par une couverture de gaz appelée l'atmosphère. La Terre ديالنا كتدور على واحد لا كوفرتور ديال الغاز دو غاز appelée l'atmosphère. حنا بدينا نتعرفوا على لاتموسفير. كيقولوا لينا بان لا تير الارض ديالنا كيدور على واحد لا كوفرتور، واحد الغلاف دو غاز السميه ديالو ابلي لاتموسفير terrestre. Essentiellement est constitué de l'air. فيه الهواء. Elle est faite de 4 couches principales. ها حنا كيما شفنا في لا ديفينيسيون قالوا لينا elle est composée de plusieurs couches. احنا بدينا كنتعرفوا عليهم. اكدوا لينا دابا في لا كوش دو لاتموسفير في دو فير اكدوا لينا قالوا لينا elle est faite de 4 couches principales. نتعرفوا بعدا على لي نون دو لا كوش بالترتيب. La première couche c'est la troposphère, la deuxième couche la stratosphère, et la troisième couche c'est la mésosphère, et la dernière couche et la quatrième couche c'est la thermosphère. باش نشوفوا لي بيزور نبداو بلا بروميير كوش سي لا تروبوسفير. كتبعد على الارض ب 15 كيلومتر، كتبعد على الارض 15 كيلومتر. نمشيو لي بروبريتي دو لا كوش. Diminution progressive de température de 15 degrés Celsius كما كتشوفوا. ميم نعطيكم هادشي بخلاصه، بقاو مع الفيديو ما تمشيو فيه.
المهم انا رجعت لكم وجبت لي زانفورماسيون. كما كنقول لكم بلي لي بروبريتي دو لا كوش هي بان باش نشرح لكم في هاد لا كوش اللي سميتها لا تروبوسفير. لو نون دو لا كوش اللي سميتها لا تروبوسفير كيعجبها جميع الكائنات الحيه والناس كاملين، فيها الحيوانات، الكائنات الحيه، الانسان، الناس، يعني جميع الناس الكائنات الحيه بصفه عامه. ولذا فيها 90% من الهواء، تقريبا 90% من الهواء، حيت كيعيشوا فيها تقريبا الناس كاملين كيعيشوا فيها الناس. لذا فيها 90% من الهواء. و يعني هذه يعني الحاجه اللي ميزه بها واللي تقدروا تبقاو عاقلين عليها في هاد لاكوش. نمشيو لا دوزيام كوش لو نون ديالها لا ستراتوسفير. لا ستراتوسفير تقريبا كتبعد على الارض ب50 كيلومتر، نقدروا نقولوا 40 كيلومتر، نقدروا نقولوا 40 كيلومتر، نقدروا نقولوا 50 كيلومتر. تخيلوا معايا من لا بروميير كوش لا دوزيام كوش من 15 كيلومتر ل 50 كيلومتر ولا 40 كيلومتر. اذا كتبعد عليا يعني شي حاجه متوسطه بحال هكاك. ياك نشوفوا لي بروبريتي دو سيت كوش. صراحه باختصار بلا ما نطول عليكم في هاد بلا ما نطول عليكم في نقرا عليكم هادشي كامل، نطول عليكم داكشي، غادي نقول لكم داكشي باختصار. في هاد لا دوزيام كوش اللي هي لا ستراتوسفير هي كتبعد على الارض كما قلنا، نقدروا نقولوا 40 كيلومتر ونقدروا نقولوا 50 كيلومتر. وهي il n'a pas de nuages dans cette couche، ما فيهاش لي نياج، يعني ما فيهاش سحاب. هذه لا بروميير. وفيها الاوزون فيها لو غاز دوزون، هاي مكتوبه عندنا contient le gaz d'ozone et ne contient aucun nuage، راه مكتوبه حتى هي. et فيها qui absorbe la majorité des rayons ultraviolets اللي كنرمزو بها ب UV، وكتحمي من يعني من la majorité des rayons ultraviolets. باش نشرح لكم بان هاد باش نشرح لكم بان هاد لا ماجوريتي دي رويون الترافيولي كتسبب علينا بالعمى وسرطان الجلد وبزاف د الحوايج. وداك لا ستراتوسفير كتساعد داك الغلاف الجوي كيساعد باش دوك لي رويون الترافيولي باش كاع ما يتعرضوا لينا، حيت كيكونوا من اشعه الشمس. وهاد بلا دوزيام كوش كتساعد يعني الغلاف الجوي كيساعدنا باش كاع داكشي علاش كيقولوا لينا العلماء ما خصناش نلوثوا البيئه، ما خصناش نديروا هكا، ما خصناش نديروا هكا، حيت الا مشات الثقب غادي يبداو يهودوا لينا دوك لي غوايون الترافيولي، غيسببوا لينا في العامه، غيسببوا لينا بزاف الاضرار في سرطان الجلد، بزاف الاضرار اللي حتى حد ما يقدر يتخيلها في هاد لي غوايون الترافيولي. و باش نقول لكم هاد لا دوزيام كوش كتنفع كما حنا فاش كنقولوا دابا il y a aucun nuage كما قلنا il y a aucun nuage. فاش كتساعد في الطيارات فين كيدوروا في هاد لا دوزيام كوش. لا دوزيام كوش فيها شويه الهواء ما غتكونش بحال لا بروميير كوش، ولكن با دو نياج. يعني علاش اختاروها ما اختاروش الاولى؟ حيت راه انيا با دو نياج اللي غيزعجوهم ولا غادي ماشي بحال لا بروميير. واخا فيها 90% من الهواء راه فيها دي نياج يقدروا ياثروا عليهم بزاف د الحوايج. ومشيو دابا لا تروازيام كوش هي لا ميزوسفير. كتبعد على الارض ب 85 كيلومتر. ياك كتبعد على الارض 85 كيلومتر. تخيلوا معايا من 50 ولا 40 كيلومتر ل 85 كيلومتر. فيها مهم لا propriété de cette couche diminution rapide de la température jusqu'à عندنا 90% دوغري سيلسيوس. وهاد لا ميزوسفير راها إليا عشنا تري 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 فروا، بارده بزاف فيها البرد بزاف. وفيها
باش نقول لكم لي نوتيريت برولون كتساعد في لوغو راني قلتها لكم. قلتهم لكم مع دوك لا بروبريتي دو لا روت، قلتها لكم بلا ما نبقى نقول لكم لوغو نطول عليكم. المهم il nous protège des météorites qui brûlent، كيساعدونا في دوك الأقمار الصناعية، كيساعدونا في دوك الإشارات، في الإشارات ديال التلفاز ديال الراديو ديال بزاف د الحوايج. ونمشيو دابا لاخر كوش، لا ديرنيير كوش، لا كاتريام كوش، سي لا تيرموسفير. تخيلوا معايا من 85 كيلومتر ل 500 كيلومتر. فيما كنطلعوا قد ما كنلقاو يعني سميتو صراحه راهي سخونه بزاف، هي راه عكس لا تروازيام كوش، عكس لا ميزوسفير، سخونه بزاف. باردون قلت لكم بان لا تروازيام هي اللي كتساعدنا على الاقمار الصناعيه. باردون راه تلفت سمحوا لي خطات. الاخرى هي اللي كتساعد في دوك كونتي ان غاز ايونيزي ابلون بلازما. داك الغاز ايونيزي سميتو بلازما، كي افيكت لا propagation des ondes radio كما قلت لكم، راك تساعد في الاشارات باش يوصلونا للقنوات التلفزيونيه والراديو بزاف د الحوايج. وهي سخونه بزاف، ولا température est très élevée et pouvant atteindre plus 2000 degrés Celsius. نمشيو دابا ليطاب الاخرى، عندنا لي موفمون دو لير. باش نعرفوا لي موفمون دو لير خاصنا نديروا ان اكسبيريونس. كما تشوفوا معايا الاكسبيريونس، on sauve l'air se trouve en dessus d'un tourniquet. عندنا لا بروميير تورنيكي على الدوزيام تورنيكي. حبسوا لا فيديو ياك وشوفوا معايا، حبسوا لا فيديو وشوفوا هاد لي تورنيكي، لاحظوا بلا ما تشوفوا هاد الكتبه اللي لتحت. المهم نتمنى تكونوا شفتوا هاد لي تورنيكي، وغادي نشوفوا دابا غنديروا اوبسيرفاسيون. اون اوبسيرف كو لو تورنيكي سو تورن. لاحظوا معايا في لا بروميير تورنيكي اللي هي هادي اللي كندور لكم عليها، هاد لا بروميير تورنيكي ياك اللي كندور لكم عليها، اللي دورت لكم عليها، قالوا لينا اون اوبسير كون لو تورنيكي سو تورن، كدور كما كتشوفوا داك الاسهم كدور. ونشوفوا دابا نمشيو ل 3 explications. L'air chauffé devient léger et il monte le courant d'air créé par ce mouvement fait tourner le tourniquet. Sur conclusion, si la température augmente dans une zone, alors son air s'échauffe et devient léger. Celui-ci se dirige vers le haut. Par conséquent, la pression de cette zone diminue des pressions. Quand la température diminue, l'air se refroidit, puis descend et par conséquent ça forme une zone à haute pression anticyclone. المهم نتمنى تفهموا هاد لا كونكلوزيون مزيان وتقراوها تعاودوا تقراوها مع ريوسكم. نمشيو ليطاب الاخرى اللي هي لو فون. Le vent est un mouvement de l'air d'une zone de haute pression vers une zone de basse pression. غادي نديرو واحد الاكسبيريونس قريبا، تقدروا تقولوا اكسبيريونس تجربه. عندنا هنا لاحظوا التجربه، عندنا l'air froid descend ياك، عندنا haute pression et basse pression. L'air chaud augmente. مثلا ناخذ شي منطقه في l'air froid descend، نقدروا نقولوا haute pression et basse pression. Une zone à basse température, anticyclone à haute pression. عندنا l'air chaud augmente, une zone à haute température, de pression de basse pression. مهم نتمنى تكونوا فهمتوا الدرس. واخر مرحله هي
كما كتشوفوا اسفل الشاشه عندنا واحد المصطلحات اللي بعربيه وفرنسيه غينفعوكم بزاف. عندنا هواء اللي هو لير، الجو اتموسفير، ارضيه تيغستر، طبقه كوش، درجه الحراره تمبيراتور، ضغط بريسيون، اشعه غويونمون، ارتفاع التيتود، حركه موفمون، عمودي فيرتيكال، افقي، هوريزونتال، ساخن شو، بارد فخوا، مرتفع اوت، منخفض باس، ريح فون. وغنعطيكم شي وحدين اخرين من عندي. كونديسيون نورمال، شروط اعتياديه، كومبوزيسيون مكونات، بوجي، شمعه، ماس، كتله، ميلونج، خليط، بريسيون، ضغط. مهم نتمنى تقيدوا عندكم هاد المصطلحات، لي زانفورماسيون عربيه وفرنسيه ياك. وإلا كنتو استفدتوا من هاد لا فيديو فهمتوا الدرس، خليو معكم عفاكم واحد لايك وابوني وبارطاج مع الناس كاملين اللي كتعرفوا باش يوصل لهم الجديد حتى هما يستافدوا. وان شاء الله غادي تشوفوا الجديد. وهذا راه باش نقول لكم، هذا راه لا بروميير لوسون ديال الفيزيك الثانيه اعدادي، مسار دولي. وهذا هو اول درس، وان شاء الله تسناو ثاني درس. مع السلامه، والسلام عليكم.